عليكم السلام. هذه هي الحلقة رقم 618، ونحن نتحدث فيها عن الفقهاء وتشكيكهم في الصلاة. يعني واحد يقول لي طيب ماشي إلى حديث، بس الفقهاء يعني شرحوا الصلاة وكتبوا فيه. أقول له لا، الفقهاء دول يا باشا هم يشككون في الصلاة وكلامهم كله تشكيك في الصلاة، واحنا هنا بندي لمحة، لكن بعد كده سنتعرض بالتفصيل. لكن يعني أول حاجة لازم نعرف إن يعني في عصر الخلفاء الفاسقين وفي العصر الأموي ما كانش في حد فاضي يقعد ويعمل تشريعات. الكتابة في التشريعات بدأت بموطأ مالك، ومالك متوفى 179، يعني في العصر العباسي الأول. قبل كده الناس بقى كانت بتتحارب وبتاع، والدولة الأموية كانت دولة عربية مش دولة يعني مثقفة. وجماعة الخلفاء الفاسقين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي مش كان عندهم وقت إن هم يبصوا هنا ويبصوا هناك. إذا بقى الكتب الفقه بدأت مع بداية العصر العباسي بموطأ مالك وما جاء بعده. احنا هنتعرض لمالك واللي عمل شيء اسود بعد عنكم، والشافعي وبتاع الى اخره. لكن احنا بندي لمحات سريعه كده، يعني ارجو ان يعني الناس اللي هم قلبهم رهيف ما يتعبوش منها. يعني الفاتحه هي بدايه الصلاه، وتعلمها ابراهيم وتعلم منه ابن اسماعيل الذي كان يعني يامر اهله بالصلاه والزكاه وكان عند ربه مرضيا. ونزلت الفاتحه بالوحي في لكل الانبياء، وحتى نوح اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، وسليمان بعت انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم الى اخره. يعني حاجه معروفه حتى في خلال القصص القراني. والفاتحه عند الاسرائيليين حتى الان يعني تقترب من اللغه العبريه من الفاتحه التي يعني نقولها الان. فالفاتحه هي جزء اساس في الصلاه. الصلاه حتى بيسموها الصلاه الابراهيميه او مله ابراهيم، وجاءت في القرآن الكريم. وربنا سبحانه وتعالى حتى ذكر في القرآن الكريم كثيرا من الآيات التي كانت مذكورة في صحف إبراهيم وموسى، وده جاء في أواخر سورة الأعلى وجاء في أواخر سورة النجم. والجماعة العرب في عصر النبي كانوا يقرؤون الفاتحة كل شيء إلى آخره، وطبعا أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال. لغاية لما جه الفقهاء دول ناس شياطين. الشيء المتفق عليه ابتدوا يحطوا أحكام من عندهم، فاختلفوا بقى حول الصلاة اختلافات كثيرة، بين اختلافات حول الفاتحة. يعني ابن كثير في تفسيره الفاتحة يذكر اختلاف الفقهاء في قراءة الفاتحة في الصلاة، هل يجب قراءتها أم لا. يقول لك فعند أبي حنيفة ونوافقه من أصحابه وغيرهم أنها لا تتعين، بل مهمة، بل مهما قرأ به القرآن أجزاءه في الصلاة، يعني ممكن تقرأ أي حاجة. والقول الثاني تتعين قراءة الفاتحة في الصلاة ولا تجزئ الصلاة بدونها، وهو قول بقية الأئمة. وبعدين ثم اختلفوا في قراءتها كل ركعة، فذهب الشافعي وجماعة من أهل العلم أنه يجب قراءتها في كل ركعة، وقال آخرون أن تجب قراءتها في معظم الركعات. وقال الحسن وأكثر البصريين أن تجب قراءتها في ركعة واحدة من الصلوات. وقال أبو حنيفة وأصحابه والثوري والأوزاعي لا تتعين قراءته، بل لو قرأ بغيرها أجزأه، يعني كفاه. ثم اختلفوا هل تجب قراءة الفاتحة على المأموم في صلاة الجماعة، فقال بعضهم لا تجب على المأموم قراءة الفاتحة كما يجب على الإمام، وقال بعضهم لا يجب على المأموم قراءة الفاتحة وغيرها، وقال آخرون بوجوب قراءة الإمام في السرية ولا يجب عليها جر، وكل فريق في الآراء السابقة احتجاج بأحاديث متعارضة. طب أنت تقرأ الكلام ده هتشك في الصلاة، يا ترى نقرأ الفاتحة ولا ما نقراش؟ وبالتالي بقى من حسن الحظ ان الاراء ديت موجوده في بطون الكتب ومش حد يعرف عنها حاجه. لكن ديت لعنه الفقهاء ان انتوا بتقولوا ان هنتعلم منهم الصلاه. يعني اذا بقى حكايه الفقهاء وحكايه الاحاديث وان هي مصدر لتعليم الصلاه ده كلام هجس، اتش جي اس، هجس. نرجو بقى ان احنا يعني ايه نتطهر من هذا الهجس. اهلا وسهلا بكم احمدي ورانكم العطاء القرانيه في قناه القران في موقع القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.